اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بالف خير. النهارده فيديو جديد ووصفه جديده من مطبخ حبيب. النهارده مش هنعمل اكل، النهارده هنعمل مع بعض تورتايه بمناسبه عيد ميلاد بنتي. طبعا انا كنت جايبها لها من بره، بس هي اللي اصرت وقالت لي يا تيتا انا عايزاكي ايه انت تعمليها بايديك. فقلت لها ماشي. النهارده هنعملها بطريقه سهله جدا وبسيطه جدا جدا جدا. حتى الفاكهه يعني هنعملها بحاجات بسيطه جدا يعني. طبعا عملت معاكم قبل كده تورت كتير، وعملت معاكم بالسبونج. فانا عملته ايه قبلها بيوم زي ما انتم شايفين كده. طبعا عملته في حله عشان خاطر انا ما عنديش اللي هي الصينيه اللي بتبقى عاليه حتتها عاليه. كل الصواني اللي عندي حتتها واطشه كده. فانا ايه حبيت اخليها ايه عاليه معايا وتبقى حلوه كده، نعملها كذا طبقه. فعملته قبلها بيوم. طبعا السبونج ده انتوا عارفين بيتعمل ازاي. بتجيبي نص كيلو سبونج، عليه 6 بيضات، عليه نص كوبايه ميه، وتحطيه في المضرب او تعمليه بمضرب او العجان. اهم حاجه ما ينفعش تعمل بالايد. هي تضربيه لمده ايه يعني في حدود ربع ساعه كده. وبعد كده هتجيبي حله زي دي او صينيه اللي انت عاوزاه، وتدهنيها زيت، وتحطي ايه الورق اللي هو الزبده ده حوالين منها كده عشان ايه تطلع معاكي بكل سهوله وما تتحرقش من تحت. طبعا هتحطيها على درجه حراره 180، هتقعد معاكي في حدود 45 دقيقه او نص او 50 دقيقه. بتطلعيها من الفرن. بتغطيها زي ما انت شفتي كده بفوطه وتسيبها لتاني يوم. طبعا ما حبيتش اخد بقى من وقتكم عشان خاطر لو عملت الاسبونج هياخد وقت كتير. فقلت ايه لا انا اعمله مع نفسي وازوقها معاكم. طبعا معانا ايه ربع كيلو كريم شانتيه خام. هنخفقه دلوقتي في العجان. اهم حاجه لا عجان لا اما مضرب، حاجه من الاتنين. ما ينفعش يتعمل بالمضرب اليدوي. تعالوا بقى اول حاجه نعمل ايه كريم شانتيه الاول. جبنا العجان بتاعنا زي ما انتم شايفين كده، وهننزل بميه كوبايه ميه متلجه من الفريزر. اهم حاجه تكون متلجه. وهننزل بايه بربع كيلو الكريم شانتيه. هو يا دوبك على قد المقاس اللي انا عملته الربع كيلو. يعمل لك تورتايه مقاس 26. طبعا ايه هننزل عليه بمعلقتين سكر، لان الكريم شانتيه بتاعنا خام بالشكل ده كده. وهنضرب بقى ايه كل المكونات دي كلها مع بعض كده. بس اهم حاجه الاول ايه نقلبها الاول عشان ما تضربش في وشنا. بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين. هنروح بقى ايه نضربهم مع بعض كده ايه لمده ربع ساعه كده لغايه اما القوام بتاعنا يبقى ايه كريمي كده وجميل. وبعد كده نرجع تاني عشان صوت العجين. شايفين كده الكريمه بتاعتنا اتضربت كويس جدا. يعني تعرفي انها اتضربت ازاي لما تلاقي ليها منقار بالشكل ده كده اهوت. هناخدها بقى نحطها في التلاجة شويه ايه عشان تمسك شويه. بعد كده ايه نقطع الاسبونج بتاعنا. الكريمه في الفريزر زي ما قلت لكم او في التلاجة ايه تمسك شويه. وبعد كده ايه هنقطع بقى الاسبونج بتاعنا بقى زي ما انت عايزه بقى 4 رقات 5 اللي يريحك اعمليه. هنشيل بس الورق الزبده من حواليها. بس شايفين بسم الله ما شاء الله حجم التورتايه قد ايه، علوها يعني قد ايه بجد ولا تحفه. زي ما قلت لكم اهم حاجه يكون في عجان او في مضرب بيض. بالشكل ده. طبعا ايه هنشيل الوش ده بايدينا كده اهوت او بالسكينه. نجيب السكينه بتاعتنا برضو ونشيل ايه الوش ده كده بسيط قوي كده اهو. هو اصلا بيتشال منه لنفسه بالشكل ده كده اهو. اهم حاجه تشيليه كده اهو بالشكل ده كده. خلاص شيلنا اللي فوق الوش. هنشيل بقى ايه الحاجات البسيطه اللي في الجناب برضو عشان لما نحط الكريمه ميبقاش في حاجه ايه مكعبيبه ولا حاجه. بالشكل ده كده اهو. شيل حاجات بسيطه جدا مش حاجات كتير يعني اهو بالشكل ده كده اهو. الحاجات دي طبعا مش هتترمي، هناكلها صح يا اياد كده اهو بالشكل ده كده اهوت اهو. حاجات بسيطه جدا. تعالوا هنا بقى ايه نقطع الاسبونج بتاعنا. هنقطعه ايه على 3 ولا 4 لسه هنشوف. نعلم بس الاول كده ونشوف سمكها. انا عاملها على 3 ماشي. هنقطعها بقى على 3 ايه اسبونجات او ديسكات بالشكل ده كده. قطعنا اول اسبونج بالشكل ده كده اهو. شايفين الكيكه عامله ازاي بسم الله ما شاء الله هشه جدا جدا جميله جميله بجد. هنقطع بقى ايه تاني اسبونج كده او تاني ديسك. ندور بس على ايه المكان اللي احنا علمناه هنا اهو كده. ونقطع برضو ايه بنفس الطريقه. يعني ممكن تقطعها على 4 بس انا ايه
هقطعها على 3 كفايه بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين، سهله جدا وبسيطه. انا عندي المنشار اللي بيقطع التورت، بس طبعا عشان لو مفيش حد عنده المنشار ده يقطعها بسكينه عادي بتاعه الجاتو، او سكينه، اي سكينه عادي عندك. قطعنا السبونج التاني. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، بجد تحفه تحفه تحفه. طبعا هنشيل الحاجات اللي تحت دي بقى برضو بالسكينه كده، حاجات بسيطه جدا. بسم الله ما شاء الله، يعني متحرقتش ولا حاجه، تسويتها جميله جدا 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 بجد والله. هنشيلها كده بالشكل ده كده بالراحه. جبنا الطبق اللي احنا هنحط عليه التورتيه بتاعتنا، بس طلع كبير شويه. هنحط قطعه كريم شانتيه، وهنفردها بالشكل ده كده عشان نثبت التورتيه عليها بالشكل ده كده. وهنجيب بقى الديسك اللي هو الاولاني اللي احنا قطعناه، هنحطه كده بالشكل ده كده. وهنجيب بقى عاملين شربات خفيف ومبردينه، يعني كوبايه سكر وكوبايه ميه. وهنحطها بس نوسطنها الاول عشان خاطر ما تطلعش محرف. وهنحط عليها بقى الشربات الخفيف اللي احنا عاملينه بالشكل ده كده. ايه رايك يا سوسو؟ جميلة، تسلمي ايدك. وهننزل بقى بالكريمه بتاعتنا كده بالشكل ده كده اهو. انا بحب اعملها بالكيس احسن من ما تحطيها بمعلقه كده اهو بالشكل ده كده. وبعدين نفرد وبعدين بقى نفرد بالسكينه بتاعتنا كده بالراحه خالص خالص كده الكريمه بتاعتنا بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين. وهننزل بالديسك التاني برضو هنجيب الكريمه بتاعتنا، وهننزل برضو فوقها بالشكل ده كده، برضو نفس اللي عملناه في الاول هنعمله في التاني كده اهو. بس كده خلاص. وهنفردها برضو. دي اسهل طريقه زي ما قلت لكم، طريقه جميله جدا وسهله، ما بتهدرش منكم في الكريمه، ما بتهدرش معاكم بالشكل ده كده. يا رب يكون واضح قدامكم. وبعدين بقى هننزل بالديسك الاخير بقى بتاعنا كده، ونثبته قوي كده زي ما انتم شايفين كده. وهننزل بقى فوقيه بالكريمه بتاعتنا. وبرده هنفرد برده زي ما يدور كده. طبعا جايبين فراوله زي ما قلت لكم، يعني هنزوقها بحاجات بسيطه جدا النهارده. ما جبناش بقى تفاح ولا كيوي ولا اي حاجه من دي، لان حاجات زي ما انتم عارفين غاليه جدا. فاحنا عايزين تورته اقتصاديه جدا جدا بالشكل كده. ونفرد الكريمه بتاعتنا خلاص زي ما انتم شايفين كده. طبعا انتوا عارفين انا ماليش في الحلويات، انا ليا في الاكل، بس انا بحاول اعمل لها حاجات تبسطها. جلسنا التورتيه بالشكل ده كده. طبعا كل ده هيتدري مع الفراوله اللي احنا هنحطها. هنجيب بقى الفراوله بتاعتنا، بس هنحط دي الاول في التلاجة عشان تتماسك. بعدين نجيب الفراوله بتاعتنا. جبنا الفراوله وقطعناها زي ما انتم شايفين كده. خليت كل وحدتين اقطعها قدامكم. طبعا عملت الورده دي بتبقى شكلها جميل قوي في التورتيه دي. بقى هنقطع دي اللي هنحط هنرصها في التورتيه من فوق. هنقطعها بالشكل ده كده، يعني الجزء ده هنحطه هنا، والجزء ده اللي هو الظهر ده نحطه في اليمه التانية. يعني هوريكم وانا بزوق التورتيه شكلها زي ما قلت لكم كده. ودي كده دي بقى الورده هنعملها ازاي بقى. هنجيب كده مش من عند الاخر كده، من هنا اهو، ننزل بيها كده زي ما انتم شايفين كده. ونخلي القطعه الخضراء دي زي ما هي، ما نقطعهاش ولا حاجه بالشكل ده كده اهو. وتعملي احلى وردايه لاولادك تفرحيهم اهو. بتفرديها كده بالشكل ده كده. بس استنى بس ما نفككها من بعضها. زي ما قلت لكم انا ما عنديش خبره في الحلويات قد كده، بس انا بعمل على قد ما بقدر. وليه نجيبها من بره بالشيء بقد كده من بره حرام اهو.
وتفرديها بالشكل كده تبقى معاكي ورده جميله اهو. كمل برضو ايه معاكم، كفايه كده ورده. انا هعمل ايه الجناب اللي انا هعملها في التورتايه اهو. حطي دي هنا، الاتنين اللي في النص دول نحطهم ايه في يمه تانية. جبنا بقى التورتايه زي ما انتم شايفين كده من التلاجة. كل اللي انتم شايفينه ده هيتدرى دلوقتي لما نعمل ايه الرسمه اللي هتشوفوها دلوقتي بالشكل كده اهوت. ان ايه اعملي الشكل اللي انت تحبيه. انا بعمل الحاجات اللي بقدر عليها. كده هو داير ما يدور كده. حاجات بسيطه جدا وسهله جدا، مش هتكلفك حاجه يعني. يا دوبك بس هجيبي نص كيلو فراوله، لا اكتر ولا اقل اهو بالشكل ده كده. نعملها ايه داير ما يدور. نعمل برضو ايه دور تاني كده. خلصنا بقى ايه من فوق بالشكل ده كده. هنعمل ايه من الجناب بقى. طبعا الكريمه مساعدانا انها ايه تمسك في التورتايه بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين. خلاص بقى زينا التورتيه زي ما انتم شايفين كده من الجناب كده. هنحط بقى ايه وردتين ثلاثه كده فوق الوش كده. نكمل بقيه المنظر الجميل انتوا شايفين ده. بجد والله لوحه فنيه، والله يا وليه لوحه فنيه. هنحطها بالشكل كده بس نفردها الاول. وده كده بقى التورته بتاعتنا جهزت خلاص. يا دوبك بس نجيب الشمع ونطفي الشمع. بجد والله طريقه جميله جدا وسهله جدا جدا، تزيين بسيط جدا يعني مش مكلفه خالص. طبعا التفاح زي ما انتم عارفين غالي جدا، ايه تاني والكيوي والحاجات دي. فاحنا ايه الفراوله ب20 جنيه، اسهل حاجه نص كيلو هتعملي بيها احلى تورتايه لبنتك وتفرحيها لبنت بنتك زي ما انا عاملاها النهارده. يا بقول لها انت كل سنه وانت طيبه يا ساندي، وعقبال 100 سنه يا حبيبتي، والسنه الجايه تحققي كل اللي تتمنيه. وطبعا بقى لو عجبكم الفيديو بقى ما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناه عشان يوصلوك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.